شو اسمه. لحظة لحظة يلا بس لحظة. افضل نفتح. تقلاني هالكاميرا. ما فيها ليش؟ wide lens. هيك اهم شيء انت بس هون هاي هيك exactly صح. بس بطيء بطيء. اي side؟ ما بهمك، ما تحكي. ايه عن جد. اي side؟ ما ضروري اطلع بالهند. طلع المشهد. okay بس بس قد ما فيك ما يبين شيء السطح، السقف. لا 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 بس انا okay. لا لا تقعد معهم. ايه بس بدك تزيح لحظة. ممتاز. يلا بدك امشي معهم. لا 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 فينا. okay لحظة بس. فيك تغني شيء على بالك؟ هيك شي غنية تيجي على راسي. ما بعرف غني. okay هيك قلت عم ترند حشي وجايبتين لنا القهوة. بحب انا ما بعرف اعمل هيك. طب خلص مش على راحتك، مش مشكلة. لحظة بس. افتح افتح سكر سكر سكر. okay هون فينا نلحقك، انا عن جد قهوة. ايه okay انا حفوت معها، هي اخذت من هيك حفوت معها دغري. قلب فادي يلا. مفروض. تعال شوفي بازيز. انا هيك قطعت هي وحامشي وراها دغري. okay. فوت وراها ركض يعني. يلا okay، roll camera and action. وينهم؟ وينهم بدي ضيفهم؟ تفضلوا تفضلوا اقعدوا انا بصوركم. جبت لكم قهوة بس ما في طول. جيبوا لي اي شيء، اي شيء كركوش حطهم. انا جبت لكم هودي صار لي 3 ايام بطبخ هون. اوعى تفكروا اشتريناهم شي محل، لا جبتهم بلا ملح. شوفوا شو بتعملوا هيك. صار في قهوة بهاللون؟ ايه في قهوة حمراء. ايه ايه انت فكرك في قهوة حمراء اسهرتي على لانه صاروا بيعملوا القهوة، اسهرتي على الثياب، اسهرتي على الصينية. اما هيدي القهوة صاروا بيعملوها هلا لتخلص القهوة. تفضل. عادوا وحيد انا جرست حالي. ايه شفتي انا جرسة. بتعرفي اني ما كنت اعمل له اكل لابني؟ كنت اقعد احكي له حكاية، قال لي شو بدك تاكل اليوم؟ انا شو اروح استعير من عند اللي بيقربونا اكل. okay بس لحظة، روح استعير من عند اللي بيقربونا، واذا خلص هلا بدنا نخلص فينا مثلا ننهي انه عم تقولي لنا please cut، خلص cut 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 camera. كنت استعير لابني لما بدي فرجيه انه انا good ماما تاكل شيء، كنت استعير اكل له انا طبختهم، انا بس بدنا نخبر بعضنا على كذباتنا، هو كان يزعبر علي وانا كنت زعبر عليه. بتعرفي شو؟ هذا الحكي عن هذا الموضوع ببكيني، وهي احلى جلسه واحلى جلسه مناسبة. تعالوا ناكل القهوة الحمراء.